يتم إنتاج أكثر من 10,000 مربع من جبنة كيري حول العالم. هذا ليس رقماً عشوائياً، بل هو حجم ما يستهلكه العالم سنوياً من جبنة كيري. هل هي حقاً مجرد قشطة وحليب كما تقول الإعلانات؟ أم أنها خلطة صناعية تعتمد على بروتينات الحليب المعزولة وأملاح الفوسفات لضمان ألا يذوب هذا المربع في حرارة الصيف؟ وما هي القصة الحقيقية وراء ورق الألومنيوم الذي يلفها؟ هل هو للحماية أم لإخفاء أسرار قد لا تحب سماعها؟ أهلاً بكم في نظرة داخل المصنع. اليوم سنأخذكم في رحلة من مزارع الألبان الفرنسية وصولاً إلى قلب المفاعلات الصناعية التي تشكل هذا المربع الشهير. استعدوا، لأن ما سنكشفه اليوم عن مربع كيري سيجعلك تعيد النظر في كل لقمة تأكلها. لنبدأ الرحلة. لكي نفهم سر كيري، علينا العودة إلى عام 1966 في قلب فرنسا. في ذلك الوقت كانت الأجبان التقليدية قوية الرائحة، صلبة، وتحتاج لشهور من التعتيق في الكهوف. لكن شركة بيل الفرنسية كانت تفكر في شيء مختلف تماماً. كانت تبحث عن الجبنة المثالية للأطفال. بينما كان العالم يعرف الجبنة المثلثة، قرر المهندسون في بيل كسر القاعدة. اختاروا الشكل المربع. لماذا؟ المربع في علم النفس الصناعي يوحي بالاستقرار، النظافة والأمان، والأهم، يسهل إمساكه بيد طفل صغير دون أن ينزلق. لم تكن كيري مجرد منتج ألبان، بل كانت ثورة في المكونات. أضافوا إليها القشطة الطازجة بنسب لم تكن معهودة من قبل، لدرجة أنها سميت في البداية بجبنة القشطة. الهدف لم يكن إشباع الجوع فقط، بل خلق تجربة حسية. قوام كريمي يذوب في الفم، وطعم متعادل لا ينفر منه الصغار. نجحت الخطة، وبسرعة مذهلة تحول المربع الفضي من مجرد وجبة خفيفة للأطفال إلى أيقونة عالمية. لكن مع هذا النجاح بدأت الماكينات تتولى المهمة بالكامل. لم تعد الجبنة تصنع في أوعية صغيرة، بل في مفاعلات ضخمة تضمن أن المربع الذي تأكله اليوم هو نسخة متطابقة من المربع الذي تم إنتاجه قبل 50 عاماً. في عالم كيري، البقرة ليست مجرد حيوان يرعى في الحقول، بل هي الحلقة الأولى في خط إنتاج لا يتوقف. هنا لا ننتظر الطبيعة لتعطينا الحليب بمزاجها، بل يتم ضبط كل شيء ميكانيكياً لضمان تدفق مستمر من المادة الخام. الحظائر هنا ليست مجرد مأوى، بل هي بيئة محكومة بدقة، حيث يتم توفير الغذاء المتوازن للأبقار عبر سيور آلية تضمن حصول كل رأس على نفس الكمية من البروتين يومياً. عملية جمع الحليب هنا تتم بقوة الشفط المبرمجة. بمجرد اتصال الماكينات بضرع البقرة، يندفع الحليب في شبكة أنابيب معقدة، بعيداً عن الهواء، بعيداً عن الغبار، وبعيداً عن أي لمسة بشرية. ومن ثم ينتقل الحليب بسرعة هائلة من جسد البقرة الدافئ إلى خزانات التبريد، التي تخفض حرارته فوراً إلى 4 درجات مئوية. هذا التبريد المفاجئ ليس رفاهية، بل هو تجميد للزمن، لمنع أي نشاط بكتيري قد يقوم بإفساد التركيبة قبل وصولها للمصنع. وقبل أن يتم نقل الحليب إلى المصنع، يتم سحب عينة يدوية سريعة في المزرعة. يراقب العمال فيها كثافة الحليب. إذا كان الحليب خفيفاً جداً أو دسماً أكثر من اللازم، فإنه سيتعب الماكينات في المصنع لاحقاً. كما أن اختلاف الكثافة قد يدل على وجود خلل في جودة الحليب أو تلاعب في مكوناته، مثل إضافة الماء أو عدم تجانسه بشكل كاف. لذلك تعد هذه الخطوة السريعة أساسية لضمان أن الحليب الذي سيذهب إلى المصنع يطابق المعايير المطلوبة. وبعد أن يتأكد العمال من أن الحليب أصبح مطابقاً للمواصفات وجيداً للاستخدام، يتم نقله بعناية إلى الشاحنات الصهريجية المخصصة. هذه الشاحنات هي الشريان الذي يربط بين هدوء المزرعة وضجيج المصنع. شاحنات معزولة حرارياً تحافظ على برودة الحليب مهما كانت درجة حرارة الجو بالخارج. وعندما تصل هذه الشاحنات إلى رصيف التفريغ في المصنع، تبدأ الرحلة الحقيقية، حيث يتوقف الحليب عن كونه حليباً ويبدأ في التحول إلى عجينة بيضاء سيتم تشكيلها لاحقاً لتصبح ذلك المربع الذي نعرفه. بمجرد دخول الحليب إلى المصنع، تنتهي علاقته بالريف تماماً. هنا يتم ضخ أطنان من السائل الأبيض داخل مفاعلات حرارية عملاقة. الخطوة الأولى هي الفصل والتركيز. أجهزة طرد مركزي تدور ب6000 دورة في الدقيقة، تقوم بفصل القشطة الدسمة عن الحليب، ليعاد خلطهما لاحقاً بنسب دقيقة لا تقبل الخطأ بمقدار جرام واحد. لكن إليكم السر الذي لا تخبركم به الإعلانات.
لكي تصبح الجبنة بهذا القوام الكريمي الذي لا ينفصل أبداً، يجب إضافة المهندسين الكيميائيين للخلطة. هنا تضاف أملاح الاستحلاب. وظيفة هذه الأملاح هي فك الاشتباك بين جزيئات البروتين والدهون، ثم إعادة ربطها في نسيج واحد متماسك. بدون هذه الأملاح ستتحول كيري في يدك إلى زيت وماء، هي التي تمنحها تلك النعومة الصناعية التي تذوب على لسانك. تبدأ عملية الطبخ تحت الضغط. يتم تسخين الخليط لدرجات حرارة تتجاوز 120 درجة مئوية لثوان معدودة في نظام مغلق تماماً. هذه الحرارة العالية تضمن شيئين: تعقيم الجبنة لتعيش شهوراً في ثلاجتك، وتحويل البروتينات إلى حالة مرنة تشبه العجينة. في هذه اللحظة المصنع لا يصنع طعاماً فقط، بل يصنع مادة كيميائية مستقرة صالحة للأكل. ثم تأتي اللحظة الحاسمة: التجانس. يتم ضغط الجبنة السائلة بقوة 250 بار عبر فتحات مجهرية. هذا الضغط يفتت كرات الدهون إلى أحجام لا ترى بالعين المجردة، مما يجعل قوام كيري ثابتاً لا يتغير أبداً، سواء تناولتها اليوم أو بعد 6 أشهر. الجبنة الآن جاهزة، سائلة، ساخنة، وبانتظار أن تأخذ شكلها الأيقوني. الآن نصل للمرحلة التي تمنح كيري هويتها: المربع. الجبنة التي رأيناها تغلي في التانكات لا تخرج كقوالب صلبة، بل يتم ضخها وهي سائلة وساخنة مباشرة داخل غلافها الفضي. هذه العملية تسمى الصب الساخن، وهي السر وراء خلو المكعب من أي فقاعات هواء وسطحه الناعم الذي يشبه الحرير. ومن ثم تمر المكعبات بأنفاق تبريد مفاجئ تعيد تماسك الروابط البروتينية، مما يمنحها قواماً يجمع بين صلابة الزوايا ونعومة الدهن. في هذه اللحظة يكتمل التحول من سائل أبيض في مزارع فرنسا إلى مادة كيميائية حيوية تم تصميمها بدقة داخل غلاف فضي، ومن ثم يتم شحنها إلى المتاجر في جميع أنحاء العالم. هل تساءلت يوماً لماذا لا تكتفي بقطعة واحدة من كيري؟ السر ليس في الجوع، بل في هندسة كيميائية حيوية تعرف بنقطة السعادة. داخل مختبرات شركة بيل لا يعمل الطباخون فقط، بل يعمل علماء أعصاب وخبراء في الحس الفموي. وظيفتهم هي ضبط التوازن الدقيق بين 3 عناصر: الملح، الدهون، والقوام الكريمي. كيري ليست مجرد جبنة، إنها تجربة حسية مصممة لتكون إدمانية. القوام الكريمي الذي يذوب في الفم يرسل إشارات فورية للدماغ بالشعور بالأمان والراحة. هذا الذوبان السريع يسمى في علم التصنيع بالانصهار المبرمج، حيث تتحلل الروابط الدهنية في ثوان، مما يعطي إحساساً بالدسامة الفائقة دون الحاجة لمجهود في المضغ. هنا يأتي دور هندسة الملح. الملح في كيري ليس للتمليح فقط، بل هو محفز نكهة، يبرز طعم القشطة الطبيعي ويخفي أي مرارة قد تنتج عن معالجة الحليب حرارياً. يتم ضبط نسبة الصوديوم بالمليغرام لتصل إلى النقطة الذهبية، النقطة التي تجعل الدماغ تطلب المزيد دون أن تشعر بالملوحة الزائدة. إنها كيمياء الرغبة المستمرة التي تجعل الأطفال والبالغين على حد سواء، يربطون بين هذا المذاق وبين السعادة المنزلية. التسويق أخبرنا أنها طبيعية، لكن العلم يخبرنا أنها مهندسة. كل مربع هو نتيجة لآلاف التجارب التي اختبرت سرعة الذوبان وقوة الالتصاق باللسان ورائحة القشطة المنبعثة لحظة فتح الغلاف. نحن لا نأكل جبنة فقط، نحن نأكل معادلة رياضية تم حلها بنجاح داخل المصنع لتسيطر على حواسك من أول لقمة. الجبن الطبيعي كما نجده في المنازل والمزارع له شخصيته الخاصة. طعمه يتغير بحسب الموسم والمزرعة، قوامه قد يختلف من دفعة لأخرى، ويذوب بسرعة أو قد يتفتت عند ملامسة السكين. كل قطعة تحمل بصمة الطبيعة، لكنها تتطلب عناية وتبريد مستمر. بالمقابل، مربع كيري صمم ليكون نسخة متطابقة دائما، قوامه كريمي وثابت، وطعمه متوازن لا يتغير بغض النظر عن الحرارة أو الموسم. البروتين والكالسيوم موجودان، لكن ما يجعل الكيري مختلفاً هو الهندسة الغذائية. أملاح الاستحلاب تضبط القوام، الحرارة والضغط يحافظان على ثباته، وورق الألومنيوم يضمن عمراً أطول دون أن يفسد. إذا أردنا النظر للجانب الصحي، الجبن الطبيعي يتفوق في الفيتامينات والعناصر الغذائية غير المعالجة، لكنه أقل راحة في التخزين وأحياناً أكثر دسامة. أما كيري فهو عملي، ممتع للأطفال، ومتجانس في كل لقمة، لكنه يضعف بعض القيم الطبيعية مقابل الراحة والطعم المتكرر.
هنا نجد التجربة اليومية للطعام تتقاطع مع الهندسة الغذائية، اختيار بين الطبيعة التي تتغير باستمرار أو المنتج الصناعي المصمم ليكون مثالياً دائماً في كل مرة. في النهاية، مكعب كيري ليس مجرد قطعة جبنة وضعت على مائدة الفطور بصدفة ريفية، إنها تحفة هندسية خرجت من رحم الثورة الصناعية، حيث تلتقي كيمياء الاستحلاب بضغوط المفاعلات الفولاذية. رأينا كيف تتحول الطبيعة في المزارع إلى معادلة رياضية داخل المصنع، وكيف يتم تصميم المذاق بدقة ميكرونية ليحتل مركز السعادة في أدمغتنا. أخبرنا برأيك في التعليقات. هل كنت تعرف سر الصب الساخن أو حقيقة نقطة السعادة؟ وإذا أعجبك هذا التقرير المتعمق، لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة لتكون معنا في رحلتنا القادمة داخل مصنع آخر وسر جديد. شكراً للمشاهدة، ونراكم في الفيديو القادم من نظرة داخل المصنع.